ايدي بزنارك، كيف تزبط الامتحانات؟ مو تظبيطة الامتحانات، تظبيطة الدكتور نفسه. هلا حسان بيتزبط بيقطع عمره. اوف، هو اول واحد بيتزبط. ما شكله هالشكل. يا رجال ما اخشمك، شايف هالزيطة اللي بيعملها كلها؟ هي بس مشان يموه عن حاله. طيب في حال زبطت القصة، قديش بتكلف؟ ولا شيء. لا بلا بياخة ولو. والله ولا شيء يا سيدي، بيطلع لك فوقها. قطع عمرك على البياخة عند الصبح وصف الحكي. والله العظيم ما عم صف يا سيدي، بترفع مادته ومادة كذا دكتور هو بيمون عليهم، وبتطلع خريجة جامعتك فوق. يلي بيسمعك بفكر بايدك مصباح علاء الدين، علاء الدين بذات نفسه ما بيطلع بايده يحقق لي 3 اماني سوا. تصف علاء الدين مفتاح من شو بيشكي؟ ايوه هلا بربك بدك تشغلني مفتاح؟ صاير لك والله لانه. لا عمي ما بدي الفوتة كلياتها. لا بس لك الموظف الشريف اللي بيجي رفيقه بيخلوه بلاه. ألف قصة عم تنجح العالم من فوق الأساطير، وأولها جهاز الليزر تبع تصليح المواد المتمتة. فكرك ليش من قرن صار له عاطل؟ ومشان تظبيط الحبايب؟ ولا حلال عليهم وحرام علينا؟ خلصنا بقى علاء، قسم لي أمرك. هدي علي شوي بس لحتى نيمه ضميري. لك لا تنيمه، تعود لعب بديلك وهو صاحي وعم يتفرج عليك. هيك صفيان الموضة هلا. قلتك عزبه مع هيك. هي يا سيدي مفتاح مفتاح. كان قريبا جدا، استنى علي يرتب لك اياها بس.